السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خوتنا محبي أثاث الثقة، مرحبا بكم معنا من صفحتكم على الفيسبوك ومن حسابكم عبر الانستغرام ومن قناتكم على اليوتيوب ومن محلكم محل أثاث الثقة اللي متواجد بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية بازا. خوتنا محل أثاث الثقة راه متواجد واحد فقط في الجزائر، وين تحديدا؟ بمدينة القليعة ولاية تيبازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. اللي حاب يتصل بينا يتصل على الرقم 06 65 52 46 46. كما قلت لكم رانا نريبونديو عليكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا ما تنساوش الموقع الرسمي تاع محل اثاث ثقة www.meublesdeconfiance.dz اللي رانا دايرين لكم remise spéciale. واش معناتها؟ معناتها تشري اي منتوج ولا اي article من الموقع الرسمي تاع محل اثاث الثقة راح تحصل على تخفيض خاص. خوتنا اغتنموا الفرصة وما تنساوش www.meublesdeconfiance.dz. باذن الله اليوم جبنا لكم le salon dégradé، عاود ولا لينا بعد ما طال غيابه. خوتنا عاودوا لينا بحله جديدة بلون جميل جدا في الاحمر الاجوري rouge brique، حاجة ما شاء الله. القماش تاعو toujours في ال antitache خوتنا كيما راكم تشوفوا القماش تاع le salon تاعنا راهو كامل بال antitache، يعني حاجة ما شاء الله. الفصاله تاع القماش راهي جاية ما شاء الله. شوفوا خوتنا ما تلقاوش هذاك le défaut تاع الخياطة، يعني حاجة متقونه ما شاء الله. ال matelas تاع le salon تاعنا راهي في ال D30، حاجة الله يبارك. خوتنا les accoudoirs تاعو كيما راكم تشوفوا راهم كامل en bois hêtre. خوتنا شوفوا la finition، شوفوا la finition، حاجة الله يبارك. كيما قلت لكم les accoudoirs راهم كامل en bois hêtre. Le salon يحتوي على 7 places كيما راهم موضح امامكم في الصورة، حاجة الله يبارك. la carcasse تاعو من الداخل راهي كامل en bois rouge، حاجة ما شاء الله. والحاجة اللي تعجب في هذا le salon خوتنا، الصالون تاعكم راهو démontable، راهو démontable خوتنا، يعني يساعد النساء هذوك اللي يحبوا ينيطوايو الصالون تاعهم خوتنا كيما راكم تشوفوا، يعني تقدروا تنحيو هاد المخايد وتنيطوايو داخل الصالون تاعكم في غرضكم، حاجة ما شاء الله. كما قلت لكم ال matelas تاع le salon تاعنا راهي في ال D30، القماش تاعو في ال antitache، les accoudoirs راهم كامل en bois hêtre، حاجة الله يبارك. même les pieds تاعو خوتنا كيما راكم تشوفوا راهم كامل en bois hêtre، يعني حاجة très bien solide. الصالون تاعنا خوتنا السعر تاعو 13 مليون 800، 13 مليون و800 بالنقل عبر 58 ولاية. اللي حاب يحجز ولا يستفسر يتصل بينا على الرقم ولا على الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر خوتنا. وما تنساوش الموقع الرسمي تاع محل اثاث ثقة www.meublesdeconfiance.dz. نبقى اللي غنقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.